قدرها اليوم اول نوفمبر 54، انا ما تعرفوش نعرفوه لك اليوم تعرف. ما ربحناش رانا موتى، ربحنا ننساو الماضي. هذه هي، ربحنا ننساو الماضي. انا شوف الدولة الجزائرية ولا روراوه ولا الشعب، شوف وفروا لكم، وفروا له الشعب، وفروا له les joueurs professionnels، وفروا له الدراهم، وفروا له راحة البال، وفروا له راحة القرار. parce que حتى ولا واحد القرار ولا واحد القرارات، واحد ما يلعبش ابراهيمي، انا بالنسبة لي ولا ديكتاتوري في الفريق الوطني. هذه هي. انا اليوم الربحه ولا ما كاش. السلام عليكم، السلام عليكم. رانا كاع هنايا كاع مناصرين اوفياء، ما كان لي واحد ني زوج، حنا كاع اوفياء وكاملها بالشيخ بالشايب بالعجوزه بالمراة. جينا لهنا يا حاليلوزيتش فرحنا ونحينا هذيك ال stress اللي كان جاز. حنا دائما مع l'Algérie رابحين ولا خاسرين، بصح حنا حابين رابحين qualifiés au moins pour la première fois، باش انت كي تروح لتركيا تروح تاني هاني وحنا نكونوا هانيين. حنا هنا ان شاء الله في الستاد كامل كامل يد وحده. تبعوا الطنبور خاوتي، واش يقول الطنبور تبعوه داخل ال terrain هي الصح. tous les Brésiliens كاع les Brésiliens كامل هنايا. Bom dia argelino bem-vindo، معناتها هذه صباح الخير يا تزيري انتم انتيك مرحبا بك في الاخر. واحد ما قريسانا وهذاك الهضرة كاع زيادة كما قالوها في جوهانسبورغ، هنا زيادة رانا هانيين، رانا ناكلوا نرقدوا وشنو عيينا، بصح كي عيينا في الاخر في البيس انا ما شاء الله ان شاء الله داخل terrain. لا يعطيها الصحة الدولة bien sûr كيباين هذيك الدولة et cetera. هذا ما كان. نعم، وتحية تحية بوتفليقه بوتفليقه بوتفليقه، اوه الي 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 بوتفليقه بوتفليقه. message message خويا عندي سمانه ما رقدتش، ها سمانه ما رقدتش بلا رقاد سمانه ما كاش رقاد خويا، مش شفت على بيجيك خويا. دوكا معليش يا خويا، وغلط دار غلطه في premier match، غلط غلطه كبيرة معليش يا خويا. احنا باش نسمحوه ونقولوا viva حاليلوزيتش اليوم مع كوريا، اليوم la bataille d'Alger خويا. هذه هي. هنا في البرازيل قالوا الناس بلي حقرونا ما حقروناش، انا ملاح انا مهنيين. ما هي وحده كاينه اليوم الا قدرنا نربحوا اليوم بربي ان شاء الله الا قدرنا نربحوا، وتحيا الجزائر. لا نربحوا كوريا، نربحوا كوريا ونزيدوا روسيا وال deuxième tour على الالمان. ما خاصهمش يلعبوا بالخوف، ما خاصهمش يلعبوا بالخوف، يلعبوا حرين يربحوا. sinon الا ولاو الرول كيما ال dernier match استراليا. يا خويا قال الشيخ سعدان متعوا واستمتعوا، متعونا وخلونا نفرحوا، وخلونا نفرحوا الشعب الجزائري كاع ان شاء الله يفرحوا. ان شاء الله on va gagner وان شاء الله on va danser. هيا نربحوا كوريا ونزيدوا روسيا ونروحوا qualifiés ونزيدوا المانيا. ان شاء الله يبدل الخطة تاعو وان شاء الله نغلبوا، parce que الخطة اللي دار راهو. Come on, come on. We want the party. Okay, 1 minute. I will ask you because I don't know, but I will ask you for Yeah, there's a party here. I think that's there. But wait. I will ask for someone that I don't know. حلف ساكن. We want. Merci beaucoup. And there you can ask for someone. C'est bien. On vous espère bientôt. Il y a de la matière, il y a de la matière. Faut faire les choses dans le temps. Bien sûr, bien sûr. Ok. نشكر قناة الأجواء على الحضور تاعها مع المناصرين وعلى تواجدها هنايا في بورتو أليغري. نطمئنوا الشعب الجزائري باللي رانا في خير، والشعب البرازيلي راهو كي شعب مسالم. المدن مدن سياحية، المناصرين راهم كي بصحة جيدة وراهم كي يحوسوا يزهاو ويفرحوا. بقات حاجة واحدة، الفريق الوطني لازم يمسح الخسارة الاولى اللي دارها امام بلجيكا، يلعبوا avec beaucoup de courage، وان شاء الله الفوز لينا، وان شاء الله نتكاليفيو ال troisième tour. شفاو عليها. السلام عليكم. نادي هذا السلام تاعي كاع الجزائريين، شرق غرب شمال جنوب، وان شاء الله على ربي، ان شاء الله على ربي نفوتوا للدور الثاني. ان شاء الله نتاهلوا الدور الثاني ان شاء الله، ونشكروا ابراهيم كوزا بزاف بزاف. ان شاء الله نتاهلوا للدور الثاني ان شاء الله. ان شاء الله على ربي. ابراهيمي on demande، ابراهيمي ابراهيمي on demande. المهم bon، انا جمال بولمناجل من مدينة حروش، نطلب منكم ترفعوا رصالنا الى الفوق باش نفرحوا هذا الشعب اللي راه ما رقدش خلاص نهائيا. واش نقول؟ على كل حال، بالرغم من الخسارة تاع الاولى، نقولها بلي راه على الاقل كيبون tourner la page، بصح بربي ان شاء الله اليوم المفروض با يكونوا les joueurs اللي قادرين ويلعبوا ويخدموا ويرفعوا الراية تاع الوطن الجزائري يكونوا حاضرين، وبربي ان شاء الله نربحوا ونفرحوا الشعب الجزائري. 1 2 3 viva l'Algérie، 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 1 2 3. صور يحوس على ناصر. يعني انا جيت من الارجنتين، يعني انا ساكن في البرازيل على حدود الارجنتين، عشان اناصر الفريق الجزائري اليوم في مباراة اليوم، وان شاء الله يعني بكون يعني بقدم اداء كويس، واليوم الفوز للجزائر ان شاء الله. كثير فرحان، يعني انا بحب كثير الشعب الجزائري، شعب طيب وشعب يعني كثير محترم يعني، واحنا كل الشعب الاردني بشجع الفريق الجزائري كله. ان شاء الله واليوم المنتخب الوطني ان شاء الله تاعنا اليوم يدير نتيجة ملاحة ويفرحنا ان شاء الله ونروحوا لل deuxième tour، وماذا بكم تقولوا عمي بوتفليقه كي نروحوا لل deuxième tour يخلص لنا برك ويكمل لنا ال deuxième tour. 1 2 3 viva l'Algérie. خويا جينا احنا من ساو باولو، درنا 20 ساعة في البيس، ان شاء الله نربحوا كيما خاسرين رابحين رانا موراكم، بصح اليوم اللي تربحوا الله غالب. ان شاء الله نربحوا ان شاء الله. ان شاء الله المنتخب الجزائري يتاهل اليوم ان شاء الله ونفوزوا 2-0 وما كاش عذر ان شاء الله اليوم خلاص. هذه مقابله كن او لا نكون، يجب ان ننتصر ان شاء الله. ان شاء الله اليوم ان شاء الله نفوزوا على كوريا ان شاء الله، والعقوبة للروس ان شاء الله نفوزوا على الفوز والتاهل للدور الثاني ان شاء الله. اخويا نربحوا روسيا ونزيدوا كوريا ونولوا لاباس ونزيدوا المانيا ان شاء الله. جينا من بلديه لواء ولاية بسكره، وان شاء الله تربح الجزائر، وتحيا الجزائر تحيا. ان شاء الله نربحوا كوريا اليوم، وان شاء الله تكون نتيجة ان شاء الله. Come on, come on. E1. E1, the party. Okay, 1 minute. I will ask you because I don't know, but I will ask you for Yeah, there's a party there. I think that's there. But wait. I will ask for someone that I will. حلف. matière. Faut faire les choses dans le temps. Bien sûr, bien sûr. Ok. Wiki. Voilà. الجزائر كوريا الجنوبية في إطار الدور الأول، تفاؤل كبير. E1, the party. Okay, 1 minute. I will ask you because I don't know, but I will ask you for Yeah, there's a party there. I think that's yeah. But wait, I will ask for someone that I don't know. حلف زاكي. E1. Merci beaucoup, coach. I'm there. You can ask. C'est bien. On vous espère bientôt. Il y a de la matière, il y a de la matière. Faut faire les choses dans le temps. Bien sûr, bien sûr. Ok. بابا اجواء معناها الاجواء. 1 2 3 Viva l'Algérie. 1 2 3 Viva l'Algérie. Répète, répète. Viva l'Algérie. 1 2 3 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 What I lose in the end, what I can get, the joy that's in you and my friend. I say, shall rest eternally. I can hear joy bells ring, joy bells ring, you hear my friend. No, no. Thank you. La joie, la joie, merci. الروح وطنية، أخوة، انتصار إن شاء الله للجزائر. بارك الله ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي، l'Algérie qualifiée. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي، l'Algérie qualifiée. Hey! Victoire, victoire. 1, 2, 3, viva l'Algérie. Algérie 1, 2, Korea 0. راني ندير هنا، جيت مع كيما كاع les Algériens اللي راهم هنا، جينا نشوفوا les matchs تاعنا تاع la Coupe du Monde، وان شاء الله يفرحونا. جوزنا premier match بزاف تقلقنا الحق، فهمت، mais ماذا بينا ان شاء الله اليوم يفرحونا باش يفرحوا كاع الجزائريين اللي راهم هنا واللي راهم في العالم باسره واللي راهم في الجزائر. ال 40 مليون لازم تفرح اليوم ان شاء الله باذن الله. وان شاء الله نطلب الجزائر، هذه الخطرة الاولى لازم تجوز ال deuxième tour. ما جزناش ثلاث خطرات، ان شاء الله بربي نجوزو ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله يا ربي، ان شاء واش شوف، اروح اروح خويا اروح. هذا هو l'exemple. إيه، اروح منا اروح. تصور. اروح، وش بيك هذا؟ اروح. وين راك رايح خويا؟ قلت ليك خلاص. بينا قلت لك نربحوا ولا ما قلتلكش، ونجوزوا ان شاء الله بربي، نجوزوا بربي ان شاء الله نجوزوا. 1 2 3، viva l'Algérie. نربح الماتش la Russie، تحيا الجزائر. الساس كان مزيغ 3-لا. بصحتنا بصحتنا، وفي كاع لي تاع الاجواء، يعطيكم الصحه، ان شاء الله. هادي spécialement pour tous les Algériens اللي راهم في الجزائر وهنايا و le monde arabe، le monde musulman، كاع اللي ما كاشو. انا هنا. انا مصري وبشجع الجزائر، والف مبروك. الحمد لله عوضنا رب العالمين، فزنا ب4 ان شاء الله. ان شاء الله ال deuxième tour ان شاء الله، ويفرحونا كما لعبوا اليوم ان شاء الله. وهذه هي l'Algérie، 1 2 3، viva l'Algérie. Viva l'Algérie. اللي كنا نستنوها في المقابلة على بلجيك، ولو كان يلعب بنفس الطريقة ونفس اللعابه ان شاء الله نتاهلوا للدور الثاني ونجودوا رمضان. ان شاء الله، ان شاء الله نتاهلوا ونهدوا هذه la victoire لكل الجزائريين وكل الشعب الجزائري، والسلام عليكم. يعطيك الصحه. 1 2 3، viva l'Algérie. انا نقولوا بصحتنا اللي فرحونا، الشاشة كانوا مليح، المرة الجاية نربحوا ان شاء الله deuxième tour. كلنا امل ان شاء الله، كلنا امل لنتاهل للدور الثاني ان شاء الله. الشعب الجزائري هذا الفوز، ونشكروا les joueurs على المجهود اللي بذلوه، وان شاء الله تخصنا ان شاء الله تخصنا نقطة، على الاقل نقطه. احنا نلعبوا على ثلاث نقاط، ما نلعبوش على نقطة باش نلعبوا. 1 2 3، viva l'Algérie. Oui. Bah, j'ai suivi اللقاء يعني avec حماس كبير. حماس كبير et avec une grande fierté، et je suis fière d'être algérienne aujourd'hui. اضرب زغريتها يلا. ان شاء الله نتمناو الفريق الوطني ان شاء الله يفوت للدور الثاني ويفرح كل جميع العرب والمسلمين في القارة وفي الجزائر ان شاء الله. لعبوا ماتش مليح، ان شاء الله يلعبوا تاع روسيا هكذا، بربي ان شاء الله نديروا النتيجة نطلعوا deuxième tour. 4 4 1 2 3، viva Colombie. 1 2 3، viva la Colombie. On a fait un bon match et le résultat il est là, donc on a espoir de continuer et de gagner إن شاء الله pour passer au deuxième tour. On a joué, on a gagné. نشكر الفريق الوطني على هذه اللعبة الجيدة، وخلينا فرحونا بعد ما درنا مسافة كبيرة بين الجزائر والبرازيل. ورانا مسرورين جدا. بارك الله فيكم. La dernière fois الماتش اللي فات اللي خسرناه، قلنا لكم حاجه، قلنا لكم نبدلوا المدينه، نبدلوا الجو، نتبدل النتيجه، نربحوا. 1 2 3 viva l'Algérie، 1 2 3 viva l'Algérie. علينا، مبروك علينا une première victoire. مازال ان شاء الله la Russie, une deuxième et une première qualification au deuxième tour. Encore une fois, bravo les jeunes, ils ont fait un très beau match. وشعب مصر كمان يحب كل الدول الافريقية وكل الدول العالمية كلها، وشعب مصر كله ناس طيبه، ناس محترمه، كلنا مش محتاجين اي حاجه، كلنا. l'Algérie راهي manifestation قد بن حملاوي. نتمناو ان شاء الله بالتفاؤل تاعنا نجوزوا للدور الثاني، وجايزين نصوموا هنا، قول لهم يبعثوا لنا الفريق. 1 2 3 Algérie، 1 2 3 viva l'Algérie، 1 2 3 viva l'Algérie، 1 2 3 viva l'Algérie، 1 2 3 viva l'Algérie. الوطني ان شاء الله مع روسيا، ان شاء الله نفوتوا. ان شاء الله نربحوا روسيا. ان شاء الله. ان شاء الله نربحوا. لا، اداء عالي عالي، حنا تاع l'attaque مش تاع défense، حنا نروحوا بعيد ان شاء الله، مازال نروحوا بعيد. ان شاء الله. فريقنا اليوم هو الفريق الجزائري، ليس امام بلجيكا. ان شاء الله نتعادلوا ونفوز امام الروس ونتاهلوا للدور. ان شاء الله. نكملوها مع الروس ان شاء الله يا ربي، ويفرحونا تاع الشهاده. 1 2 3 viva l'Algérie، 1 2 3 viva l'Algérie، برازيليا، برازيليا. USA. اللي ماتوا على اعلامنا. تكلمي برازيليا، برازيليا. برازيل ورجالة. وطني بكل روح رياضيه، وان شاء الله يا رب يفرحونا اليوم ويفرحوا 48 ولاية ويفرحوا العرب والمسلمين كامل. ان شاء الله نطلعوا deuxième tour، ورانا بقوة هنا، المناصرين رانا بقوة باه نصروهم. 1 2 3 viva l'Algérie. السلام عليكم، مياسي من عنابه. ان شاء الله كما يقول المثل العربي، لكل جواد كبوه. الكبوه تاع المقابلة الاولى ان شاء الله نمسحوها، وان شاء الله سيكون فريق يعني هجومي طلق، وتشوف المواطنين والمشاركين والمتفرجين تنقلوا بكثرة ان شاء الله، يكونوا ان شاء الله الرجل الثاني عشر في الميدان، ويكون ان شاء الله الفوز حليفنا. 1 2 3 viva l'Algérie. Un petit coucou pour اسامه، ميرسي، السلام عليكم. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله يا خويا، المسافة اللي قطعناها 600 كيلومتر ان شاء الله ما تروحش هكذاك، وان شاء الله اليوم احنا قلنا لهم ليلة شك هنا في تاع الماتش، ان شاء الله يربحوا يهدوا الفوز كاع الجزائر. Interview اخي من نفسه. جلال عزي من دائرة l'Algérie، مواليد تسمسيلت. جيت انا والاخ عبد الرحمن تاعنا، جينا من تيسمسيلت spécialement pour l'équipe nationale، وان شاء الله on est fidèles l'équipe nationale تاعنا ان شاء الله، ويشرفونا، وكما قال لك ان شاء الله يقدموا الوجه الحسن للمنتخب تاعنا. لازم يقدموا لنا صوره جميلة باش نكونوا باش نشرفوا العرب والمسلمين ان شاء الله. احنا معاهم 90 دقيقه، احنا معاهم 90 دقيقه. بسم الله الرحمن الرحيم، عبد الرحمن من دائرة l'Algérie، ولاية تيسمسيلت. ان شاء الله اللي نتمنى، الشيء اللي نتمناه ان المدرب يتفطن الاخطاء اللي ارتكبها في المباراه السابقة اللي جرات بين بلجيكا والجزائر، وان شاء الله يكون تفطن وصحح الاخطاء نتاعو، ويدير لنا نخبة اللي قادرة على اداء جيد ونتيجة ايجابية تسمح لنا بالمرور الى الدور الثاني، ولما نذهب بعيدا، ونحن نملك لاعبين ينشطون في الاندية الاوروبية يسمحوا لنا باش نقدموا، نفوزوا ونقدموا ونديروا واش كاين. 1 2 3 viva l'Algérie. ان شاء الله يا رب. للوري من وهران، جايين جماعة مؤازره الفريق الوطني ان شاء الله، وحنا معاه ان شاء الله نكونوا qualifiés. هذه الماتش هذا اللي راه جاي هذا لازم نلعبوه à fond، لازم خطه هجومية كيما مولفنا حليلوزيتش، كيما لعبنا contre رومانيا وكاع، وان شاء الله تكون نتيجة جيدة ونكونوا متاهلين ان شاء الله باذن الله. بلي اجواء جميله، اجواء رائعه، نشوف فيه جمهور يعني جا من كل انحاء الوطن، هذا شيء جميل. الكل يفتخر بالثقافة الجزائريه، نشوف فيه كاين لابسين ازياء جزائريه، راهم ظراف، يعني راهم حقيقة سفراء الجزائر، ان شاء الله يكملوا هكذا. اجواء جميله، تعرفنا على ناس ممكن ما كانش عندنا الفرصة باش نتلاقاو معاهم ولا هما يتلاقاو معنا، هذيك voilà هذه كانت فرصة باش نتلاقاو. والله مامية ربحي العشية راحت. إيه لا مامية ربحي إن شاء الله العشية. إيه لا مامية ربحين إن شاء الله العشية. إيه لا مامية وربحين إن شاء الله العشية. إيه لا مامية. عندنا جينا مع الاصدقاء والاحباب، جاو من باريس، عندي من سطيف، من مستغالين، من ليون، هادو كاع صحابي وحبابي، وتلاقينا هنايا درنا rendez-vous هنا في برازيل باش نشوفوا الفريق الوطني. فلسطين، فلسطين، فلسطين الشهداء، فلسطين الشهداء، فلسطين، فلسطين، فلسطين.